السلام عليكم ورحمة الله وبركاته خوتنا، مرحبا بكم معنا toujours من صفحة اثاث ثقة. خوتي اثاث ثقة toujours في خدمتكم، وما تنساوش les j'aime و les commentaires و les abonnés bien sûr. خوتي اليوم جبنا لكم modèle Samouraï Black خوتي، قوة ما شاء الله. خوتنا كيما راكم تشوفوا فيها، اضربوا فيها المحا خوتي كيما راكم تشوفوا ما شاء الله. خوتنا Samouraï Black هذه كيما راكم تشوفوا فيها خوتنا، l'encadrement تاعها كامل en bois rouge خوتي، تحفة ما شاء الله. نبداو لكم خوتي ب l'armoire كيما راكم تشوفوا فيها خوتي، فيها quatre portes coulissantes، يعني تحفة ما شاء الله. خوتنا عندكم un design هنا fumé خوتي، finition ما نحكي لكمش. قربوا عندنا خوتنا عشاق اللون الاسود، خوتي رانا في خدمتكم خوتي. شو le haut تاعها كيفاش داير، خدمنا لكم بتحفه ما شاء الله خوتي. Fini design تاعها خوتنا جاي modèle V كيما راكم تشوفوا فيه خوتي. ندخلوا داخل بسم الله، عندكم فيها trois étagères، حب يقول ربع دفات ترفد لكم ما شاء الله خوتنا. ال milieu تاعها خوتي درنا لكم بال biseau، خدمنا لكم ب l'incision خوتي كيما راكم تشوفوا فيه، ال design باش يجي متناسق مع الباب تاعها خوتنا. نفتحوا الداخل بسم الله خوتي، فيها un caisson تحفة، ال coulisse importation خوتنا، trois étagères plus la tringle ديالك خوتنا. وال côté على اليمين خوتي كيما راكم تشوفوا فيه، في trois étagères plus اربع دفات خوتي، يعني تحفة ما شاء الله خوتنا. هذه كنا مع l'armoire خوتنا، فيها plus حاجة واحدة اخرى درناها لكم زيادة خوتي، فيها le LED من تحت كيما راكم تشوفوا فيه يشعل في ال rose، تحفة ما شاء الله خوتنا. نروحوا ل le lit تاعها خوتي، le lit تاعها خوتنا اللي فيها 160 90 كيما راكم تشوفوا فيه. Capitonné تاعها ما نحكيلكمش، باولو خوتنا coupe 45 toujours، capitonnage تاعها خوتي toujours في باولو. في l'antitache خوتنا عندكم coffret تاعها ما شاء الله خوتي. نروحوا كيما رانا ال grand dossier تاعها خوتنا اللي خدمنا لكم بشكل يعني باش يجي متناسق مع coiffeuse خوتنا، تحفة ما شاء الله. Tissu تاعها هبال خوتي، صدقوني غير هبال، ماشي كيما تجو تشوفوا بعينيكم خوتنا. كيما كنتو خوتي مع le lit تاعها. نروحوا la table de nuit تاعها اللي جاي الشكل تاعها في قوة خوتنا، قاعدة زجاجيه fumée ما نحكي لكمش خوتنا. Tiroir تاعها لداخل بسم الله، تحفة ما شاء الله، très très bien fini خوتي، les coulisses importation toujours. نروحوا كيما رانا، المراة الجزائرية تحب coiffeuse خوتنا في la chambre، تفضلوا معنا كيما راكم تشوفوا فيها. خدمنا لكم بشكل étagères متناسق خوتي على حسب l'encadrement تاع le lit تاعها. فيها quatre tiroirs، واحد كبير خوتي بسم الله، عندكم فيها les deux tiroirs هادو اللي جايين كيف كيف، وعندكم tiroir هذا خوتنا les coulisses toujours importation، قاعدة زجاجيه fumée خوتي، يعني تحفة ما شاء الله خوتنا. السعر تاع la chambre هذه يا خوتي كنتو مع la chambre black، يعني black ما شاء الله خوتنا، السعر تاعها 15 مليون 800 خوتنا، مع النقل والتركيب 48 ولاية. اثاث ثقة في خدمتكم خوتي، ما تنساوش les j'aime و les commentaires. وال pack تاعنا راكم تعرفوه خوتنا، pack des 30 راهو في البرومو خوتي، درنا له 3 مليون خوتنا، اللي فيه يعني كيما نقولوا حنايا matelas des 30 و sommier coffret porte-manteau pouf زوج مخايط ومسند خوتنا. هذا الشيء كاع على جالكم، وربي يحفظكم ويعطيكم الصحة. كنتو مع la chambre black خوتي، ان شاء الله تكون عجبتكم كيما عجبتنا حنايا. سلام.